الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نحن قدرنا بينكم الموت وما نحن بمسبوقين. نحن قدرنا بينكم الموت وما نحن بمسبوقين على أن نبدل أمثالكم وننشئكم فيما لا تعلمون. ولقد علمتم النشأة الأولى فلولا تذكرون. ولقد علمتم النشأة الأولى أفرأيتم ما تحرثون. أأنتم تزرعونه أم نحن الزارعون. لو نشاء لجعلناه حطاما فظلتم تفكرون. إنا لمغرمون. فلا أقسم بمواقع النجوم. وإنه لقسم لو تعلمون عظيم. وإنه لقسم لو تعلمون عظيم. إنه لقرآن كريم. إنه لقرآن في كتاب مكنون. في كتاب مكنون لا يمسه إلا المطهرون. لا يمسه إلا المطهرون تنزيل من رب العالمين. تنزيل من رب العالمين. أفبهذا الحديث أنتم مدهنون. أفبهذا الحديث أنتم مدهنون وتجعلون رزقكم أنكم تكذبون. وتجعلون رزقكم أنكم تكذبون فلولا إذا بلغت الحلقوم. فلولا إذا بلغت الحلقوم وأنتم حينئذ تنظرون.
ترجعونها إن كنتم صادقين ترجعونها إن كنتم صادقين فأما إن كان من المقربين فأما إن كان من المقربين فروح وريحان وجنة نعيم فلولا ريحان وأما إن كان من أصحاب اليمين وأما إن كان من أصحاب اليمين فسلام لك من أصحاب اليمين فسلام لك من أصحاب اليمين وأما إن كان من المكذبين الضالين وأما إن كان من المكذبين الضالين فنزل من حميم فنزل من حميم وتصلية جحيم وتصلية جحيم إن هذا لهو حق اليقين إن هذا لهو حق اليقين فسبح باسم ربك العظيم